السلام عليكم، مرحبا بكم في قصة جديدة من القصص ديالنا. كاينه واحد النظرية كتقول اي واحد قبل ما يتزاد كيتعرض عليه داكشي اللي غيوقع ليه والحياة اللي غيعيشها، وهو كيقبل بها وكيخرج لهاد الدنيا وهو عارف باه ومو وخوتو وعائلته والوسط اللي غيعيش فيه، فين غيقرا وشنو غيخدم وشنو التجارب اللي غيدوز منها، فوقاش غيموت وكيفاش غيموت، اي حاجة غيعيشها كيكون عارفه، يعني كيجيب الارادة ديالو. واش هادشي بصح ولا كتبقى غير مجرد نظرية؟ انا لحد الساعة باقي ما لقيتش جواب. غنعاود قصتي وانتوما حكموا. سميتي ياسر وقصتي بدات ملي كملت 18 عام. نهار اللي حليت عيني وانا عايش مع الوالدة وخويا الكبير في الكاريان، واحد من الكاريانات العشوائية اللي كيتبناو فيهم البراك. كتكون عندك شي بقعة كتبنيها على شكل براكه، بد ما سهل الله وعطاوكم الحق باش تبنيو ولا يعوضوكم بشي شقه. المهم نقربكم شوية من الكاريان، بزاف البرارك دايرين به، اللي عنده الفلوس شوية راه كيبني داكشي نقي، واللي بحالنا على قد الحال كيبني غير الحيوطه ويسقف بالقصدير. الوالد اخر مرة شفتو كانت واحد الليلة مني كانت عندي 5 سنين، اول مرة يدخل لينا اللحم للدار. الوالدة فرحات وقالت ليه واخيرا غتولي راجل وغتصرف على ولادك. كان جاب شي 15 ولا 20 درهم ديال الكفتة. الوالدة دارت لينا عشا زوين. الغد ليه فقنا لقينا شفر التلفازه والخاتم ديال الوالدة وشي تخربيق اخر، ومن تماك ما عاودت سمعت عليه حتى شي خبار، ما عرفناش فين زاد. وانتم عارفين الحياة بلا اب كتكون صعيبة شوية. خوادري كان كبر مني ب7 سنين، حقد على الوالد وقال باللي الا شدو غادي يفرشخو. الوالدة بقى فيها الحال. كنت كنسمعها ملي كتبقى تشكي على عيالات الكاريان اولا صحاباتها القدام، كتقول لهم انا نقدر نمشي نخدم وكل مرة نتلاح لعند واحد نعيش باش ما كان، ولكن جناحي ثقيل. ولد الحرام خلى ليا 2 ديال الدراري. كاينه اللي كتقول ليها ايوا من بعد انت قلتيها راهم دراري ماشي بنات، علاش غتخافي عليهم؟ خليهم يعولوا على راسهم وسيري انت عيشي حياتك. وكاينه اللي كتقول لها صبري على وليداتك وحدنا عليهم ما تعرفي الخير فين كاين. المهم الوالدة اختارت تبقى معنا وصبرات وتقاتلات، كانت باغية نقراو ونوصلو. مع الاسف الوالدة خسرات صحتها، بقات غادية وكتزيد ضعاف، حتى شدات الفراش في مرة بقوة الاعصاب والهم اللي هزات، جاها شلل نصفي وبقات كتقدر لا تنوض ولا تتحرك. وقع ليها هادشي ملي كملت انا 16 عام، ومن داك الوقت حتى لدابا كنت انا اللي كندير كلشي في الدار. كنعجل الخبز كنطيبو، كنطيب الغداء، كنقي الدار وكنصبر. اي حاجة كانت مكلفة بها الوالدة وليت انا اللي كنديرها، ومن الفوق انا اللي كنت كنقابلها حيت ما بقاش كتقدر تنوض، ولات كتجي واحد جارتنا باش دير ليها les couches. ما كانش عندي الصحة اللي نهزها، صحتي على قد الحال. كنعطيوها شي بركة قليله كل شهر، كتجي 2 المرات في النهار تقريبا. الوالدة ما كانتش حامله راسها، وهادشي باين عليها، كل نهار كتزيد تبهات وكتخسر صحتها. شي مرات كتمرض بزاف وكتقول بلي غادا تموت، ولكن ربي مازال مطول ليها في العمر، كتبرا وكترجع تولي بخير. واخا هادشي كامل ما سمحتش في قرايتي، تقاتلت باش نجيب الباك، واخا كنقول بلي صعيب ندير بيه شي حاجة، ولكن شي حاجة لداخل ديالي كانت كتقول لي خاصني نزيد نكمل. وكيف ما قلت لكم انا كنت ولد ضعيف، ماشي غير من الناحية الشخصية ديالي، ولكن حتى الجسد كان ميت. كنت رقيق بزاف، طلوعي كيبانو، الا لبست شي حاجة مزيره كيبانو لكم طراسيين. يقدر ولد صغر مني يضربني ويغلبني، العكس ديال خويا توفيق اللي كان معضل وصعصع ديال الكاريان اللي كيدوز من حداه كيحني الراس، ما خلافاش خدم النجاره، الميكانيك، حداد، واخر ما دار هو تلاح الغبرة والحشيش ولا كيتاجر فيهم. غادي نتقدى حتى تلاقيت بيه مريح مع صحابو، قال لهم سمعوا البراجات بالليل كيكونوا خاويين وما عليهمش الحظيه، غنشدو الطريق بالليل تضرب 4 الصباح نصبحو في فاس، ديك الساعة نضيو الشغل. واحد فيهم غمزو ودارو شافني موراه، قال لهم يلا تحركوا من بعد وندويو. بقى كيطلع ويهبط فيا. قال لي اش هاد الحاله، جوج سلوكه عندهم راس. قلت ليه انا غنمشي نجيب الخضرة ورد البال معاك الوالده. قال لي سير وما تعطلش، راك عارفني ما مساليش وخاصني نتحرك باش نجيب لكم ما تخشيو في وجهكم، راه انا اللي خدام عليكم، الوالدة على عيني وراسي، ولكن انت. قلت لي صافي بلا ما تبدا عاوتاني، راك عارفني باغي نكمل قرايتي، ديك الساعة الا توظفت انا اللي غنهز الوالدة وغنهزك حتى نتايا. قال لي وسير هز غير سروالك بعدا. خليته ومشيت للسوق، كنعزل في الخضرة والبياعه كيقمعوا فيا، واش غتشري ولا غتبقى غير تمعس في ديك مطيشه. عطيته واحد جوج مطيشات وقلت ليه عبر لي هادو. قال لي شنو، واش تبقى منوضني على جوج مطيشات؟ ما عمر شي حد ما دار ليا الحساب، ديما مقموع من خويا، من الاستاذ، من البنات، حتى من البياع ديال السوق. علاش هادشي وعلاش هاد الحقره؟ سؤال اللي ما عمرني ما لقيت ليه شي جواب. خديت داكشي اللي محتاج ليه ورجعت للبراكه، نصبت العشاء وقاديت كلشي. مشيت نوضت الوالدة حيت لما نوضتهاش ما تقدرش تنوض، وقلت ليها ميمتي غير سمحي لي تعطلت عليك. حركات شفايفها وصوتها ما كانش كيتسمع. الله يرضي عليك. عطيتها شربات الماء وبديت كنشربها الصوبه حتى دخل توفيق بصداعو كيحيد سبرديلتو وكيزدحها. قلت ليه توفيق غير بشوية. دخل كيخنزر فيا، بس الوالدة راسها وهي كتشوف فيه شوفات ديال خسارة تمارتي فيك. قال لها ودعي معايا الوالدة، راه غدا غنمشي ب20 كيلو ديال الحشيش. قلت ليه واش دختي ولا شنو، واش كتقلب عليها؟ قال لي ديها انت غير في راسك، كون كنت في بلاصتك وراني سديت فمي. شنو الدور ديالك نتايا؟ كتاكل وكتنعس وكتغسل الماعن بحال الوليات. تعصبت وبغيت نجاوبو وبلا ما نحس صوتي خرج مقطع، ما قلت حتى كلمة مفهومه. بقى كيضحك وكيعيب فيا، ها ها ها، وتا غير دوي مقاد. شوف بعد مني خليني نمشي ندير المعالجة ونعس، وغدا ما تفيقنيش بكري حيت الليل عندي الخدمة. شحت الماكلة وكلا كلشي، عاد شي حاجة قليله كليتها وجمعت داكشي ومشيت باش نعس. فيما كنحط راسي على المخدة كنسول واحد السؤال، علاش انا ضعيف؟ علاش خويا كيحقر عليا؟ علاش الناس ما كيديروش ليا القيمة؟ طلع الصباح شعلت التليفون ودخلت كنقلب، لقيت بلي حطوا النتائج ونجحت في الباك وفرحت بزاف، حتى النقطة اللي جبت مزيانه. ال concours اللي باغي ندوز ما بقاش ليه بزاف، وخاصني نجمع الوراقي داغي وندفع. بقوة الفرحة نطسو قصت الكاس ديال القصدير، طاح ودار الصداع. توفيق كيسب فيا، قلت ليه غير سمح ليا. نط وجدت الفطور وجات ديك المراة بدلات الوالدة، جلست كنفطرها وقلت ليها راني نجحت. بانت ليا الفرحة في وجهها بلا ما تدوي، وقلت ليها غنخرجك من هاد البراكه غير صبري عليا. كملت وجمعت وخرجت على برا، كنسمع بنادم داوي وكيتغاوت، هادو المسؤولين د الكاريان قالك غيريبو حنا خاصنا نخويو. هاد الهضرة ما جديداش، من نهار اللي حليت عيني وانا كنسمعها. ما تسوقتش ليهم ومشيت خديت الطوبيس، كنشوف في الدراري اللي قدي ضاحكين وما على بالهمش، انا حتى الصحاب ما قدرتش نديرو. وصلت المقاطعة، ما كملتش دوك الوراق حتى وصلت 3 د العشية، تعطلت بزاف وخاصني نرجع. رجعت عيطت الوالدة باش تغدى. توفيق عاد فايق، قال لي فين كنتي؟ ما تبقاش تخلي امك بوحدها. قلت لي راني جبت غير شي وراق غندفع بيهم ال concours اللي جاي، راني خديت الباك. ضحك وقال لي زعما راك طفرتيه. ما تصدمتش، كنت غنتصدم كون بارك ليا. وصل الليل، بان ليا تكبط مزيان واخا كان الصيف، وقال لي انا غنمشي غنبقى فاس شي سيمانه، رد البال الوالدة ما تخليهاش بوحدها سمعتي. جبد 150 درهم وقال لي خذ هادي قضي بها بد ما نرجع. قلت ليه رد البال، هادشي اللي كدير فيه راه كيخلع. قال لي كيخلعك غير انت، كون كنتي كتنفع كنت غندخلك معايا، بلاصة ما نخلص واحد براني نخلص خويا والفلوس تزادنا حنايا، ولكن معاه من داوي. مشى طلع على الوالدة ومن بعد خرج. الغد لي عيط ليا توفيق وقال لي بلي وصل مزيان، فوق ما سالا الخدمة غادي يرجع. مشيت داك النهار باش ندفع وقلت لجارتنا تبقى مع الوالدة وداكشي اللي كان. رجعت في العشية ومشات هي وبقيت انا معاها. النهار الاول، الثاني، الثالث، كيف العادة خليتها ومشيت لعند جارتنا ووصيتها عليها، وقالت لي واخا ولدي كون هاني غير نكمل شي شغل وغنمشي. تميت غادي بانوا ليا جوج ديال الطراكسات كبار، ماشي شي حاجة جديدة، ديما كيحطوهم هنايا باش يهدونا زعما. خديت الطوبيس ودخلت كندوز ال concours، حسيت براسي خدمت مزيان. واحد البنت مورايا كتقول لي باش نوريها، وقالت لي خليني غير نشوف ورقتك وانا غنقل. حيدت وبدات هي كتنقل، ما قدرتش نقول ليها لا، واخا انا تعذبت بزاف باش حفظت ووجدت داكشي. كملت وخرجنا، قالت لي شكرا. بقيت واقف برا كنتسنى الطوبيس حتى ركبات هي في واحد الطوموبيل. شوف الحياة كيف دايرة، ها هي عندها الفلوس ولاباس عليها وما قادرش توجد وتحفظ. شافتني حاضيها قالت لي طلع نوصلك، قلت لها لا لا بلاش غنتسنى الطوبيس. قالت لي غير طلع. ركبت وقالت لي فين ساكن؟ حشمت نقول لها الكاريان، نعت ليها الشارع اللي كيدي لتماك. حطاتني وكملت على رجلي غادي كنقرب وكيبان ليا العجاج، الغبرة بزاف. شنو هادشي واقع؟ منين قربت بانوا ليا البرار كرايبين، الكاميو كيهز الحجر وداكشي اللي طايح، والناس مخرجين حوايجهم، والبوليس مطرقين البلاصة. قلبي مشى وجا في ديك اللحظة، ناري براكتنا غتكون مشات. عرفت جارتنا كيف غتكون دارت حتى خرجت الوالدة بوحدها. فين غنمشيو دابا؟ خاصني نعيط لتوفيق. غادي وداوي غير بوحدي، كل ما قربت كل ما كنزيد نتصدم. الدراري الصغار كيبكيو والعيالات كيصبروا في بعضياتهم، الرجال كيدابزوا مع دوك المسؤولين والروينه نايضه، الصحافة، الغوات، الصداع ديال التراكس. مع ضربت الدورة فيها بانت ليا براكتنا، كتبان ليا ريبو غير جهة صغيرة منها. جارتنا طايحة في الارض وكتضرب في وجهها. قالت لهم والله ياخذ فيكم الحق. مشيت كنجري وقلت ليها فين الوالدة؟ دخلوا شي رجال وانا بغيت ندخل ما خلاونيش، شدوني وانا كنغوت على الوالدة. عيطوا الوقاية المدنية وجاو، بقاو شحال وهما كيحيدوا في الحجر. طراكس ريبات نيشان البيت اللي كانت فيه الوالدة، خرجوها وكانوا مغطيينها، كانت ميته. بقيت كنبكي وشاد في يديها. قالت لي ديك جارتنا اسمح لي يا ولدي، نسيت ما نجي لعندها. ومنين بداو كيريبو جيت كنجري. داك المسؤول قال لها عيينا ما ندقو ما جاوبنا حد وريبنا، ما يحسبش لينا باللي كاينه هنا مرا مريضه بوحدها. قالت ليه المراة كيفاش ريبتو بلا ما تقولوها للناس؟ خاصهم على الاقل يخرجوا حوايجهم، جيتو وهجمتو علينا. قال لها شحال من عام وحنا كنقولوا لكم خويو راه ممنوع البني هنايا، نتوما اللي منكم la faute، والبوليس كاينين وشاهدين على هادشي. بدا كلشي كيتغاوت الصداع وانا ودني كيصفروا. كنشوف الوالدة ما بقاتش كتحرك، صافي خسرتها في مرة بسبابي وقع هادشي. كون غير بقيت معاها ما كانش غتموت. شنو غنقول لتوفيق الا جا؟ نقول ليه مشيت ندوز ال concours وخليت الوالدة بوحدها. بكثرة الصدمة غيبت، واخا باقي حال العينية ولكن عقلي ما كاينش. ما عرفتش شنو وقع موراها حيت ما عقلت على والو، حتى سمعت صوت القرآن والناس كتعزيني. جا قرار باش يوقفوا الترياب، ولكن داروا باللي الغلط منا حنايا وماشي منهم. بنادم كيحنق فيا وكيصبرني وانا ما كاينش في هذا العالم. فيقني غير صوت توفيق كيغوت ياسير، كيغوت بحر جهدو. تخلعت ووقفت كنتسناه يوصل لعندي باش نعنقو. هو بوحدو اللي غيفهمني حيت هو خويا واللي ماتت هي الوالدة ديالنا بجوج. لكن بانت لي غير يديه جاية قاصداني. طحت في الارض وبدا كيعطيني ضربه من مورا ضربه، ويديه كانوا قاصحين بزاف، ما قدر حتى شي واحد يعتقني منه. يديه عمرات بالدم. قال لي انا شنو وصيتك؟ قلت لك ما تفرقش الوالدة. قلت ليه اسمح لي. جاو الدراري صحابو وهما اللي فكوني منه. قال لي والله حتى غادي نقتلك، ما غنخليكش تعيش. خفت منه ونط هربت. هربت في ذاك الليل، خرجت من الكاريان والعصا اللي كليت في وجهي دوخاتني، كنحس بالظلام في عيني. كون غير خليته يقتلني. علاش هربت؟ علاش خفت على حياتي؟ شنو الفرق الا مت دابا ولا عشت؟ شنو الدور ديالي اصلا؟ وصلت لواحد الجرده وعييت ونعست. نغد ليه فايق كنلقى الكلاب جايين، شمو ريحه الدم فيا. جمعت الحجر وجريت عليهم، الدم كرم في وجهي وكنحس بالحريق. شافوني شي عيالات دايزين وقالوا لي مالك في هاد الحالة ولدي؟ ما قدرتش ندوي، بقيت غير كنبكي. شراو لي القطن وبيطادين، مسحوا لي داكشي ومشاو. انا في ديك اللحظة كنت مرفوع، باقي مصدوم من داكشي اللي وقع، باقي ما تقبلتش بلي انا السبب. تما كتبدا معاناة اخرى ليا في الزنقة، وانتم عارفين الزنقة شكون عايش فيها. غتقولوا لي وياك انت كنتي عايش غير في براكه، شنو الفرق بينها وبين الزنقة؟ البراكه كان عندها باب اللي تسدو عليك، ما يمكنش شي حد يدخل من غير الطوبات والمشاش والكلاب. بنادم كان عارف خويا شمكار، كاع الكاريان كيخاف منه، ما كاينش اللي كيقرب لينا. اما دابا ما كاينش الباب اللي نسدو عليا، وما كاينش التوفيق اللي يدافع عليا. التوفيق اللي شافني دابا غادي يقتلني بلا ما يفكر. وليت كنخاف منه كثر. خلاو لي دوك العيالات شي خبز وشي dessert من داكشي اللي كانوا مقدين، كليتهم باش نعتق راسي. انا باقي كنقاوم واخا ما عارفش علاش. واش هادشي مكتاب عليا؟ وكنت بصح عارف هادشي غيدوز عليا، ما كنتش غنبغي نجي لهاد الدنيا. نط من داك القنت غادي وكلشي كيشوف فيا، كاين اللي كيخاف مني ويبعد، وكاين اللي كيطلب السلامة ويحمد الله على حالته، وكاين اللي غير كيبقى يشوف بلا ما يدوي. وصلت قدام واحد السيد كنتفرجوا في الناس تما، العيالات كيشريو الشمع وكيدخلوا، والبنات كينقشوا، والدراري الصغار كيجريو. بانوا لي شي دراري مشمكرين ناعسين وما كاينش اللي كيدوي معاهم. خرجت من تماك غنرجع لعند توفيق، هو كان معصب وصافي، عارفني شحال كنت كنبغي الوالدة وكنرد ليها البال كثر منه هو. راجع الكاريان حتى بانت ليا ديك جارتنا كتهز في الرحيل مع ولادها، ما قلتش ليها حتى السلام. شدات فيا وقالت لي ولدي ياسر الحمد لله ملي انت بخير. قلت لها غنمشي لعند خويا ندوي معاه. قالت لي وياك خوك راه ما ساحيش واخد داك العجب ديالو، وصا كاع صحابو يقلبوا عليك ويجبدوك فين ما كنتي. قلت لها هو اصلا ما كيحملنيش، حيت هو خويا غير من الوالدة، باه مات وتزوجات الوالدة بالوالد وولداتني انا، من ديما كان حاقد عليا وكيعاملني ناقص. قالت لي ولدي داكشي اللي وقع لامك راه مكتاب عليها قبل ما تزاد. ها هي قالت عاوتاني نفس الكلمة اللي باقي لحد الساعة ما لقيتش ليها التفسير. كان دايز واحد صاحب خويا وداغي درقات عليا، باليها الجنويه كبيرة من مورا ظهرو، خلعاتني. غير مشى وقالت لي سير ولدي الله معاك، ما كرهتش نديك معايا، ولكن انا براسي غنبقى غير مع اختي بيد ما نلقى شي دار الكرا. خليتها وسميت غادي، طاح عليا الظلام وما عرفتش فين غنمشي. بان لي غير داك السيد اللي شفت الصباح كان بابو ديما محلول. دخلت بانوا لي دوك الشماكريه اللي كينعسو فيه، واحد الشيباني ما عرفت شنو كيدير تماك، كان كيقرا القران ولا ما نعرف كيدعي. خديت كوان وتكيت كنفكر حتى داني النعاس بقوة العيا. نط قافز بواحد الركله جاتني في ظهري، درت كنشوف لقيتهم الدراري كانوا تقريبا قدي ولا كبر مني شوية. قال لي نوض قاعد هاد البلاصة راه مكريه. قلت لي خليني عافاك اخويا ما عندي فين نمشي. قال لي تقعد سربي. وقف داك الشيباني وقال لهم شكاين. قال لي هاد البرهوش دخل وبغى ينعس هنايا. شاف فيا وانا واقف غير بزز، ضربه وحده غنموت. حط القران وقال لي شكون انت وشنو جابك لهنا؟ قلت لي الوالدة ماتت وجرى عليا خويا. قال لي وعلاش؟ قلت لي حيت بسبابي ماتت. قال لي انا غنخليك تبات هنايا ولكن بشرط وتشوف المهارات ديالك في ال boxe. قلت ليه ال boxe؟ قال لي عزل واحد من الدراري، اي واحد بغيتي تلعب معاه. بقاو كيضحكوا عليا حيت اختاريت الدري القصير فيهم. قال ليه واحد وديما كيحقروك اصاحبي. قال لي انا غنوريك. عطاوني واحد الباندا وخونا لواها على يديه ولويتها حتى انا بحالو. بدا كيقرب وانا كنبعد، دوك الدراري كيضحكوا شوية حتى قلت صافي غنضربو، اشنو غيوقع كاع؟ نتشجع هاد المرة، اصلا كيبان قصير وصغر مني. جمعت يدي وبغيت نضربو حتى خواليا وزواني، ضربه وحده كانت كافيه باش تطيحني للارض. بقيت شاد في كرشي مصارني كنت غنردهم، تقييت والدراري عافو وبعدو مني. داكشي باني كيضحك عليا، قال لهم حيدوا خليو عليكم في التيقار. قرب حدايا وقال لي واش انت لاباس؟ بغيت نهرب ما قدرتش. قال لي اجي معايا. تميت غادي معاه حتى وصلنا لواحد البراكه مبنية حدا داك السيد. قال لي زيد دخل. تفكرت براكتنا والوالدة، بقيت واقف وكنبكي. خرج طلع عليا وقال لي وادخل. دخلت معاه، كانت دويره عادية نقية من الداخل. قال لي سير غسل حالتك واجي نعطيك تاكل، بان ليا بلي راك ما واكل والو. قلت ليه واخا. دخلت غسلت يدي كنشوف وجهي في المراية ولا حالته، تخلعت. اش هاد الدم واش هاد الفاصمات؟ ما كنتش عارف بلي وجهي وصل لهاد الدرجة، تسلخ كامل. رجعت لعندو، كان مطيب البيض، طحت فيه عمى. قال لي غير بشوية عندك توحل ليك. كليت عاد حسيت بالراحة. ضحك وقال لي يلاه نوض غسل هادشي. نضت غسلته ورجعت ريحت معاه. بديت كنشوف في البراكه، كان معلق شي ميداليات، واحد التصويره كبيرة مع شي دراري كيبانو فحال شي جمعية ولا شي نادي ديال ال sport. قال لي يلا عاود لي قصتك بالتفصيل. بديت كنعاود ليه ولا بد ما الدموع يسبقوني. قال لي بركة من البكا، امك ماتت الله يرحمها، وخوك سمح فيك، خاصك دابا تعول على راسك، غتولي من اليوم مسؤول على راسك. قلت ليه ما بقيتش باغي نعيش، بغيت نموت وصافي. نادو قال لي بان لي غادي تعصبني بزاف، اش غدير عقلك، نعس حتى الغدا ونكملوا الهضرة. قلت ليه واخا شكرا بزاف. مشى دخل لبيتو ونعس وانا نعست تماك. الغد ليه كنحس بشي حد كيمرمق فيا، حليت عيني لقيتو داك الدرينيت ديال البارح اللي دابست معاه. تخلعت وغوت، بقى كيضحك عليا. جا داك الشيباني وقال لي عثمان شنو كدير بعد من الولد؟ قال لي ما فهمتش علاش مدخلو لدارك. قال لي ماشي سوقك، سير تريني انت والدراري، راه في العشية عندكم combat. مشى وانا بقيت شاد في قلبي ومخلوع. قال لي الا بقيتي بحال هكا غير سير انتحر، البحر قريب ليك، اما الا كنتي باغي تبدل وتولي واحد اخر مرحبا بك غنعاونك. قلت ليه كيفاش غنتبدل؟ قال لي شوف انا ملاكم من صغري وانا كنلعب، وصلت لواحد السن وحبسوني مع الاسف، واخا عندي الصحة ونقدر نغلب اي واحد. بقيت كنشوف فيه كيبان راجل كبير ولكن فورمتو واعرة. عاد رديت ليها البال، اللي شاف غير الفورما يقول هذا راجل في الربعينات، صحيح ويخاف منه الواحد، ولكن وجهه كيبان شارف. كمل هضرته وقال ولكن القانون هو هذا، اللي قدي ما بقاوش يقدروا يلعبوا. انا بصراحة مليت وما بقى ليا ما يدار، ال boxe كان هو حياتي كاملة، خسرت عائلتي، خسرت مراتي وحتى ولادي، ولكن ما كنتش مسوق حتى شديت التقاعد. عاد عرفت بلي سمحت في كلشي على قبل ال boxe، ودابا ال boxe سمح فيا. ما كان عندي حتى شي حد باش نمشي لعندو، حيت كلهم ولفوا حياتهم بلا بيا. مات اللي مات وعاش اللي عاش. بقيت راسي هنايا، عشت في هاد البراكه حتى انا بحالك، فكرت ننتحر، ولكن من بعد قلت علاش غنقتل راسي، ربي منين غيبغيني غيديني لعندو بلا ما نتعذب. وليت كندرب الدراري وكنشارك بيهم في combat، وصدقات ليا القضية، كناكل شوية وكنعاون الدراري شوية. الدراري كاملين اللي كتشوف هنايا متشردين، ما عندهم حد، عايشين غير بال boxe اللي كيلعبوا. طليت عليهم من السرجم، بانوا ليا كيجريو. داك عثمان هو اللي كيدربهم. قال لي شفتي داك الولد القصير هو اوعر دري عندي، كلشي كيحقرو ملي كيشوفو، ولكن هو البطل. ديك الكلمة اللي قال لي بورشاتني، ما عرفتش علاش، حسيت بالداخل ديالي تفاعل معاها. قال لي عزيز عليا بزاف ودايرو بحال ولدي. قلت ليه بصح اللي شافو كيحقرو، حتى انا كيحقروني الناس بحالو. ضحك وقال لي ولكن انت بصح راك ضعيف. الشارف حطم ليا المعنويات، داكشي اللي بقى ناقصني كملوا ليا، ولكن عنده الحق، انا ضعيف. قال لي اشنو قلتي؟ قلت ليه فاش؟ قال لي واش تبغي تولي بحال الدراري؟ قلت ليه ما يمكنش، صعيب بزاف، انا عارف راسي الا جريت غير شوية غنعيا وغنحس بالموت، غير غنعصبك وصافي. انا باغي نبقى معاك هنايا ونعيش معاك حيت ما عندي فين نمشي. غنكذب عليك الا قلت لك نقدر نتعلم شي حاجة، انا ما عمرني ما تضاربت، وإلا تضاربت غيغلبوني، راك شفتي كلشي بعينيك. قال لي ولكن راه تقدر تتبدل. قلت ليه لا مستحيل، شكرا بزاف، ما عمرني غنسى الخير اللي درتي معايا. خديت جاكيتي وخرجت تليفوني اللي كانت déchargé. فين غنمشي دابا؟ خاصني نلقى شي خدمة. غادي وسط الناس، فيما كيبانوا ليا شي دراري هازين الوراق وغاديين يدفعوا، كنتفكر ال concours اللي دوزت، باينة غنكون نجحت فيه، ولكن كي غندير نقرا بلا ما نحس؟ عاوتاني لقيت راسي كنبكي. علاش انا هكا؟ علاش دموعي ديما سابقيني؟ ولكن ديال بصح كنت كنتحسر على الوالدة، بغيت غير نمشي نشوف القبر اللي دفنوها فيه. وصلت لعند واحد المحل وقلت ليه واش كاينه شي خدمة؟ قال لي لا. قلت ليه الله يرحم لك الوالدين، غير شوف اي بلاصة اي حاجة نقدر نديرها، نسيق، نجفف، نغسل الماعن، نطيب. قال لي سير في حالك راني دويت معاك. هزيت راسي كيبانوا ليا جوج دراري من صحاب خويا، تصدمت وما عرفتش كيفاش غنجري، رجليا فشلو عليا. قلت ليه الله يرحم لك الوالدين غير خدمني معاك. بقى كيتنهد وقال لي ومصيبه هادي، واش كاين غير انا؟ سير بعد مني، شوف وجهك كيف داير، باينة فيك كتقيل الدابز مع عباد الله، ندخلك تخدم عندي تصدق خارج عليا. بدا كيعلي في صوته، وليت كنرغبو غير باش يسكت باش ما يسمعوش دوك الدراري، ولكن والو، واللي خفت منو طحت فيه. شافني واحد ونغص صاحبو، داروا فيا ديك الشوفه ديال السبع ملين كيتم جاي كيتسلت وهو كيقرب من الفريسه ديالو. بداو كيجريو وبديت حتى انا كنجري، كنتخبى وسط من الناس، الا شدوني اكيد غيقتلوني غيصفيوها ليا. غادي كنجري بحال الحمق، كندور كنلقاهم قربوا ليا، ضربت الدورة غادي في ديك الحومه، ما عرفتش راسي علاش عفطت حتى كنتخبط وسط الماء. نط بشوية شاد في راسي اللي كان كيحرقني بسبب الطيحه اللي طحت. لقيت راسي في الظلام وصوت الفيران وسرق الزيت. هزيت راسي الفوق كاينه السما، طحت في قادوس كان بعيد بزاف، ما عندي كيف ندير نطلع، حتى طلع ليا شي حد، ومنين حققت فيه مزيان لقيتو داك عثمان. قال لي راهم مشاو، انا غنجيب شي حبل باش نطلعك من تماك. بقيت كنترعد تماك بالبرد حتى لاح ليا القنبه، شديت فيها، ما قدرتش ندير مجهود ونطلع لراسي، حيت كيف ما قلت لكم كنت ضعيف. هو اللي هزني، لواها على واحد ال poteau وبدا كيجر فيا. طحت في الارض كنهش شوية حتى وقفت باغي نعنقو. قال لي بعد مني ريحتك كتخنق. داني لواحد الحمام، خلص عليا ورقة وقال لي دخل غسل حالتك، انا غنمشي نجيب لك حوايج. دخلت كلشي ساد نيفو، ملي كملت عطاني حوايج وخا السروال جاني قصير لبستهم. قلت ليه شكرا بزاف. قال لي ما درتش هادشي على قبلك، درتو على قبل الشيباني، هو اللي طلب مني باش نتبعك، حيت عرفتك ما غتقدر دير حتى شي حاجة، يلا تحرك باش نرجعو. قلت ليه ولكن ما غنقدرش. قال لي شحال كتعصب، زيد قدامي قبل ما نصدق صالخك هنايا، راه عندي في العشية combat وخاصني نوجد ليها. تمينا غاديين حتى خرجوا لنا دوك جوج صحاب خويا، تخلعت بزاف. قال لي واحد فينا ياسر، خوك باغيك وغتجي معانا بلا ما تخلينا نجبدو المضى. قلت ليه لا ما بغيتش، ماشي انا اللي قتلت الوالدة. بغا يجرني وقف عثمان بيني وبينه، واخا كيبان صغير وما يقدش عليه، عنده واحد الشجاعة في شكال والشوفه ديالو كتخلي الواحد يترعد. بغا يضربو خوها ليه، هبط ليه راسو حتى لعندو وجمعو بكروشي. تصدمو بجوج وما فهمو والو. خونا مرضاش وجبد المضى، وتمو قاصدين عثمان خواليهم، وكانت على شوية الضربة غتجي فيا انا. ركلو لديك اليد حتى طاح ليه الموس. تعصبو ديال بصح وتحاماو بجوج، وانا غير واقف كنتفرج ومصدوم كيفاش عثمان كيدابز معاهم بجوج وما خايفش منهم. كانت دايزه واحد الطوموبيل د البوليس، شافوها وما يهربوا. قال لي يلا حتى حنا خصنا نتحركوا. وصلنا لعند الشيباني، قال لي شكرا عثمان، تقدر تمشي توجد راسك. خلانا ومشى. انا حاني راسي. قال لي اشنو، واش غتبقى واقف؟ وجد راسك حتى انت، في العشية غتمشي معايا. قلت ليه فين؟ قال لي مالك مخلوع، واش انا غنخليك تلعب؟ بغيتي نبقاو بلا عشا هاد الليلة؟ وصلت العشية، الدراري كيسلموا على عثمان وكيقولوا ليه خاصك تلعب مزيان. انا والشيباني واقفين كنتسناوه. تحركنا وخدينا الطوبيس، دانا لواحد الحي في شكال كيبان بحال دوك الاحياء ديال العصابات اللي في ميريكان. دخلنا مع واحد القنت ولقينا بنادم مجموع. واحد الراجل قال للشيباني على سلامتكم تعطلتوا. قال لعثمان يلا سرب، سير لبس وسخن. مشى عثمان كيجري، شاف فيا وقال ليه واش هاد الدري جديد، شي موهبة جديدة هادي؟ قال ليه لا ما غاديش يلعب. جرني ومشينا باش نريحو. بنادم كتير ما كنشوف والو. دخلنا وسط منهم، الحلبة كانت مصنوعة من الطوب، الا مشيتي حتى تحسي عول على راسك مهرس. قلت ليه واش غيلعبوا هنا؟ قال لي ما كاينش البديل، باقي ما لقيتش شي قاعة اللي نلعبوا فيها. جلسنا وتم جاي واحد خونا وعرفتو هو الخصم ديال عثمان وكيبان صحيح عليه. دخل راجل اخر كيلعب معاه وكل شي راهن عليه، وبالفعل قدر يغلبو. خرج ودخل دري اخر وحتى هو طاح. تم جاي عثمان كيبان قصير عليه بزاف، ما عرفتش كيفاش غيوصل ليه الوجه، ولكن اللي صدمني هو بنادم كامل راهن على عثمان، كلشي حط عليه 5 دراهم بحال كانوا متاكدين باللي هو اللي غيربح. بدا اللعب وداكشي اللي شفت خلاني نتحمس لدرجة بغيت نكون انا في بلاصة عثمان. جوج ضربات ما فاتهمش معاه، خلاو داك الدري الطويل يطيح. كان كيبان صحيح، ولكن طاح عند رجلين عثمان. الشيباني كان فرحان به، خرج لعندنا وقال ليه صورنا اليوم 140 درهم. شاف فيا لقاني حال فمي ومصدوم. قال لي راه الشيباني هو اللي دربني، هو راه بطل سابق في الملاكمة، انا غنبدل حوايجي ونمشيو. راجعين الطريق كاملة وانا كنفكر واش نقدر زعما شي نهار نكون بحال عثمان. وصلنا لداك الوالي ولا السيد، الدراري كانوا كيتسناو عثمان وفرحانين به، مأكدين باللي غيربح قبل ما يقولها ليهم. كانوا كياكلوا في البراكه ديال الشيباني، وفي الليل كينعسوا حدا داك الوالي، ويامات الشتا كيدخلهم لعندو. كانوا 5 ديال الدراري، كل واحد وظروفه وكيفاش تلاح الزنقة. كلهم قصدوا الشيباني اللي دربهم وعاونهم، علموهم يدافعوا على راسهم وفي نفس الوقت كيفاش يدبروا على مصروفهم. كانوا كيبغيوه وكيحترموه بزاف، منين كيقول شي كلمة كيديروا بها بلا ما يتناقشوا معاه، وحتى هو كيبان باللي عزازين عليه. جاو لعندي وقالوا لي مرحبا بك معانا، غتولي تنعس حدانا. قال لهم الشيباني لا، ياسير غيبقى معايا هاد الايام، غيعاونني في البراكه بيد ما يولف. عثمان بقى كيشوف فيا. مشينا انا والشيباني ودخلنا للبراكه. قال لي شفتك قبيلة كيفاش كنتي كتشوف في عثمان. قلت ليه كون ما عتقنيش اليوم كانوا غيقتلوني دوك الدراري اللي صيفطهم خويا. قال لي بما انك عندك عديان خاصك تعرف تدافع على راسك، ماشي ديما غيكون معاك عثمان. قلت ليه عافاك علمني، بغيت حتى انا نكون بحال الدراري، واخا صعيب ولكن بغيت نجرب. ما بقيتش باغي نخاف ولا نتخبى ولا نهرب، من ديما كنت كنتخبى ونحني الراس، وهادشي جاب لي غار الحقره من خويا، من الاستاذ اللي كيقريني، وحتى الناس اللي ما كنعرفهمش. قال لي انا غنعاونك ولكن غتسمع ليا لهضرتي وما تناقشش معايا. قلت ليه صافي. داوني ديك العشية للسوق هو وعثمان، عبروني لقاو فيا 49 كيلو. قال لي واش انت بنادم وفيك متر و75 في الطول وكتبان بحال ستيلو. الشارف قال لي عندك وزن الدبانه. عثمان شاد في كرشو كيضحك. قلت ليه كيفاش؟ قال لي في لغة الملاكمة اللي قل من 50 كيلو كنسميوه هكا. دابا يلا خاصنا نرجعو. رجعنا للبحر، السفل كان عندي ميت وما غادي عادي وانا كنهج. قال لي كل صباح غتولي تجري في البحر اكثر من نص ساعة، هادشي غيعاونك ويخليك تطلع فورمه. بقيت كنشوف فيه نص ساعة كاملة، وقال لي من بعد غتجي باش نعلمك ال boxe، القواعد وكيفاش كيتلعب. منين غنحس بيك فهمتي ليه غتبدا تلعب ضد الدراري، حتى لواحد النهار غتوقف مقابل مع عثمان وغادي تدخل معاه في combat، وتقدر تلعب معايا حتى انا، وإلا غلبتيني غنخليك تبقى تلعب في المراهنات. قلت لي يعني عثمان غلبك؟ قال لي لا، اخر مرة لعبنا كنت غنهرس ليه نيفو، داكشي علاش ما بقيتش لعبت معاه. عثمان عزيز عليا اكثر من الدراري الاخرين حيت هو الوحيد اللي كيشبه ليا، ولكن انت. بقيت كنتسنى يكمل هضرته. قال لي يلا وجد راسك، تدريب غدا في الصباح. تعشينا وكانوا الدراري فرحانين بعثمان. الليل كامل وانا كنفكر، ما نعستش مزيان. نغد ليه الشيباني مفيقني مع الفجر، قال لك خاصني نجري دابا. جرني وخرجني لبرا. نزلت للبحر كنقول مع راسي هادشي ساهل، غير بديت كنجري كنحس برجليا كيضروني والهوا ثقيل بزاف. الشيباني مريح وحاضيني، جا حتى عثمان ريح حداه. عييت بزاف وطحت على وجهي. عيط عليا ياسير نوض كمل، راه باقا ما دازت حتى ربع ساعة. قلت لي راني عييت بزاف ما بقيتش قادر. عثمان حداه كيضحك عليا. نط بزاز مني كنكمل ولكن والو ما قدرتش وجلست. جا لعندي وقال لي مالك؟ قلت ليه عييت بزاف. قال لي عثمان ساعة ونص اللي كيقدر يجري بلا ما يحبس. صدمني، كنت كنشوف فيه كان مريح في بلاصتو كيشير ليا بيديه زعما كيطنز عليا. مقدرتش نجري مزيان. قال لي معليش هادي اول مرة عليك، مع الوقت غتولف، دابا وريني شنو تقدر دير. رمى ليا les gants ما عرفتش حتى لبسهم ليا وقال لي يلا انا غنضرب بشوية وانت دافع على راسك. ما قدرتش نشوف الضربة ديالو حتى عطاني دقه الوجه وخلاتني نطيح. تصدم فيا، قال لي راني ضربتك غير بشوية، كيفاش ما قدرتيش تطاكيا؟ جا عثمان وقال لي اشنو بان لك نلعب انا وياك ونخليو ياسر يتفرج؟ قال لي واخا. خدا مني les gants وبدا كيلعب مع الشيباني، كل واحد كيبغي يهاجم الاخر كيطاكيها في البلاصة، ولكن الشيباني كان عنده مستوى اخر، اللعب ديالو فوق ما تصوروا. عثمان اللي خلاني البارح نتصدم من اللعب اللي لعبو ما بانش قدام الشيباني. اللي شافو غيقول هذا الراجل كبير وغيبغي يعاونو، ولكن صدمني ملي لعب ضد عثمان، كيفاش كيتحرك وكيفاش مركز. ما خاصنيش ننسى بلي هو بطل سابق. عثمان شحال وهو راد البال، ولكن ما عرف ديك الضربة منين جاتو. تعصب وقال ليه ربحتيني عاوتاني. الشيباني كيضحك قال لي اشنو بان لك؟ بقيت ساكت وقال لي من اليوم غيدربك عثمان. تصدمنا بجوج بينا. قال لي الا شي نهار وليتي وعر منه غندربك ديك الساعة انا. خلانا ومشى. عثمان معصب وقال لي صافي هادشي اللي بقى ناقصني. مشى تبعو ونت انا كنزيد غير بزز، باقي عيان من الجرا اللي جريتو. عطاني طيبت ليهم الفطور وجلست كنقصي. قال لي علاش غندربو انا؟ عطي هاد المهمة لواحد من الدراري، هو اصلا مكفس عليهم كاملين. قال لي انا قلت لك اللي عندي، ولا ما بغيتيش غنحبسك من اللعب. خلانا وخرج. ناري باينة غيكعى عليا، حتى قلت غيكون عندي شي صاحب. وداكشي اللي كان، كل صباح وليت كنخرج ونجري. نهار الاول عثمان ما جاش، كملت الجرا غير بوحدي وطلعت للبراكه. الشيباني قال لي واش جا؟ حركت راسي بلا. نهار الثاني نفس الحاجة، صيفط لي واحد الدري اللي المستوى ديالو هابط، علاش كيدير زعما هكا؟ نهار الثالث زيرو الشيباني ما داهش معاه. شافنا خارجين قال ليه با الشيباني فين غادي؟ واش كاينه اليوم شي combat؟ قال ليه جلس بلاصتك ما غاتمشيش معايا. قال ليه من نيتك، واش يحساب لك انا دري صغير غنمشي بوحدي؟ عسر واحد من الدراري. قال ليه انت اللي غتلعب اليوم. قال ليه ولكن نخاف نخسر. قال ليه هو معصب يلا تحرك. ما عاودش معاه الهضرة. شدينا الطوبيس وحتى عثمان مشى معانا، كيشوف فيا شي شوفات كيخلعو. وصلنا ونزلنا، لقينا البشر ثاني مجمع، رجال دراري صغار وشباب. شاف داك خونا الشيباني قال ليه فين عثمان؟ قول له يوجد راسو باش يدخل يلعب. قال ليه لا عثمان ما غاديش يلعب اليوم. قال ليه واش من نيتك، الا ما لعبش راه ما غادي نصورو والو اليوم. قال لي صافي هضره وحده قلتها ليك. شاف فيا وقال لي كلشي بسبابك، انت اللي خرجتي عليا. مشى لعند الشيباني وقال لي صافي انا غندربو، ولكن الا عصبني ولا شي حاجة غنحبس معاه. قال لي سير وجد راسك. فرح ومشى كيجري باش يلبس. شنو كيعجبهم في هاد ال boxe؟ واحد كيضرب واحد. هكا كان الحكم ديالي على هاد الرياضة. المهم بحال ديما عثمان اللي ربح. ورجعنا للبراكه. ملي كملنا العشاء قال لي غدا في الصباح فيق قبل مني وجري. قلت ليه واخا. عثمان اللي شافو يعطيه 16 ولا 17 عام، ولكن هو في العشرينات. ما عرفتش قصتو كيفاش حتى تلاح لهنايا. داكشي اللي كان. نغد ليه فايق مع الفجر، خرجت كنجري، كان لحمي باقي كيتقطع عليا، ولكن صابر وباغي نولي قوي. حياتي كاملة وانا عايش في الضعف. اشنو استفدت من غير الحقره والذل؟ واش ديما غنقلب على شي حد اللي يدافع عليا؟ مرة خويا ومرة الشيباني ومرة عثمان. امتى غنولي انا ندافع على راسي؟ كملت لقيتو حاضني ومربع يديه. قال لي يلا اجي قرب. قربت مقابل معاه وقال لي يكذب عليك الكذاب ويقول لك الوزن الثقيل كيعاون في ال boxe، كيعطيك الهيبة وكيخليك صعيب طيح للخصم ديالك، ولكن بالنسبة ليا الاستراتيجية باش كتلعب هي كلشي. خاصك تقرا الخصم ديالك مزيان بحال شي كتاب، تقرا ليه عينيه والتحركات ديالو، فين كيميل يديه، وهادشي كامل غيعاونك باش تغلبو. بدا كيوريني الوضعية كيفاش نوقف، وبدا كيلعب معايا بشوية، وراني كاع القواعد والاساسيات. ما حسيناش بالوقت كيفاش داز حتى وقف علينا الشيباني وقال لنا وقت الفطور هذا. قال عثمان ها انت وليتي كتسمع الهضرة، غتمشي بعيد في التدريب الا حيدتي الاعصاب منك. خلانا ومشى وقال لي يلا راه خاصك تاكل، الجسم ديالك ضعيف وخاصو يقوى. دخلنا للبراكه، دوشت غير بالماء بارد، جلست كنفطر. وهكا دازو الايام. كنفيق الصباح بكري كنجري، وكيجي عثمان من بعد باش يدربني. حتى داز الشهر جا الشيباني كيختبرني ويشوف شنو تعلمت. الضربة الاولى طيحاتني. شاف عثمان وقال ليه واش مأكد باللي علمتيه؟ قال لي علمته الاساسيات، ولكن بطبيعة الحال ما غنوريهش الحركات ديالي، اي boxeur كتكون عنده شي حاجة خاصة به. ضحك وقال ليه واش خايف ولا يتعلم مزيان ويفوتك؟ قال ليه من نيتك؟ جرني وقال لي اسمعني غنعلمك داكشي اللي كنعرف، حيت اصلا ما غاديش تطفرو. الشيباني كيضحك وانا عارف باللي بصح ما غاديش نطفرو. ما كملنا حتى سخفت، مشينا للبراكه الشيباني، لقيتو جامع الدراري كاملين. ما كانوش كيحملوني حيت حتى عثمان ما عندوش معايا، كيدربني غير بزز بسبب الشيباني اللي بزز عليه هادشي. بدينا كناكلو حتى قال انا ما بقيتش غندرب ياسر، اللي عندي كامل علمتو ليه، ما نقدر نزيد والو. الشيباني سكت هاد المرة. قلت ليه ولكن انا باقي ما كنعرفش اللعب. قال لي هذاك المشكل ديالك، ال boxe خاصو التطبيق، ماشي تبقى تضرب في خنشه ديال الرملة، خاصك تلعب ديال بصح. قال لي الشيباني هضره عثمان صحيحه، كاع الدراري تعلموا بالتطبيق. قلت لهم بلاتي ما تقولوش لي خاصني نضارب مع شي حد. قال لي اه. قلت ليه لا انا ما نقدرش. وقف عثمان وقال لهم يلا الدراري غير خليوه ينعس مخبي في هاد البراكه، الخواف كيبقى ديما خواف. بقاو كيضحكوا ومشاو. الشيباني ما دواش، مشى دخل باش ينعس. جمعت دوك الماعن وانا كنخمم، هضرتهم بصح، انا تدربت وتعلمت، ولكن شنو استفدت دابا؟ واش قادر نلعب ولا ندافع على راسي؟ نغد ليه فايق باش نجري. حتى قال لي الشيباني ما غتجريش اليوم، غنمشيو نزورو الوالدة ديالك. صدمني، قال لي ما عمرك ما مشيتي تشوفها، واش كاين شي ولد مسخوط بحالك؟ قلت ليه ولكن ما قدرتش نكمل هضرتي. لبست وخرجنا، دزنا على الكاريان اللي كانت تبدل بزاف، ريبو كاع البرارك وما بقى فيه والو، بداو كيبنيو المشروع ديالو. تمينا غاديين شوية حتى وصلنا للمقبره، كانت الجمعة ونتوما عارفين المقبرة كتكون عامرة نهار الجمعة. سولنا داك العساس وبقى كيشوف فيا، نعت ليا القبر. دخلت ولقيتو وحسيت بقلبي كيضرب، توحشتها بزاف. جلست كنقيس في التراب، دازت 5 دقائق حتى سمعت صوت اللي كنعرفو عيط بسميتي. دورت راسي لقيتو خويا كيبان معصب مني معاه الدراري ديالو. قال لي هذا انت الكلب، شنو كدير هنا؟ قلت ليه جيت نشوف الوالدة. قال لي باغي تشوفها بلا حشمه، ياك انت سبابها باش ماتت، كون كنتي على براك وراني قتلتك. داك الشيباني بغا يتدخل، وقفوا عليه دوك صحابو. قرب لعندي وقال لي من ديما ما كنتش كنحملك، حيت الوالدة كانت كتبغيك اكثر مني، حيت انت قريتي وانا خرجت شمكار، الله يسمح ليها على هادشي، ولكن على الاقل انا با مات، ماشي بحالك نتايا اللي سمح فيك. بقى كيضحك وانا تعصبت. قال لي شنو واش غتضربني؟ يلا ضرب الرويجل. هزيت يدي ولكن ما قدرتش نضربو، الخوف باقي مسيطر عليا. شكون كنتي بلاصتي كنتي غتضرب خوك؟ نزلت يدي وعطاني هو واحد التصرفيقه حتى تفافيت، وقال لي خواف وفاشل وما عمرك ما غتقدر دير شي حاجة. انا بعدت درت بلاصتي وخدام، ماشي بحالك غتبقى غير الدور في الزنقة. ما عرفتش منين جاتني ديك الشجاعة، يمكن حيت شاف فيا الشيباني. بغا يمشي وانا نعيط ليه، دار لعندي وعطيته واحد الضربة للوجه، تصدمنا كاملين. بغاو يجيو ليا صحابو، قال لهم بقاو تماك، انا عارف كيفاش غنهرس ليه يديه. بغا يضربني وانا داير ديك الوضعية باش كيلعبوا في ال boxe. بقى كيضحك وقال لي شنو هادشي، واش علموا ليك هاد الشارف؟ بغيت نضربو وجمعني بنص، صحابو كاملين كيضحكوا. تكرفس عليا ديال بصح. كنعيط للشيباني وكنقول ليه عتقني، ولكن ما تحركش، ما دار والو، خلاني هكاك طايح في الارض وهو كيعفط عليا. تقصحت بزاف وغوت وبكيت، ولكن حتى حد ما فكني، خلاني هكاك طايح حدا قبر الوالدة ومشى. جا الشيباني نوضني، داني للبراكه، كانت حالتي كلها دم. عيط لعثمان و دواو ليا داكشي، حتى شي واحد ما كيدوي، بقينا غير ساكتين. وينطق الشيباني وقال لي واش عرفتي علاش ما عاونتكش؟ كنت نقدر نسلخ داك خوك وصحابو ونكمل بيك حتى نتايا، ولكن ماشي ديما غنكون معاك، خاصك انت اللي تعاون راسك. عثمان كيشوف فيا، دورت وجهي للجهة الاخرى والدموع نازلين، كان فيا الحريق ديال بصح. دازت سيمانه عاد قدرت نوض ونتحرك، ما كندوي مع حد، كنخرج نتريني بوحدي، كنعلق ديك الخنشه د الرملة ونبقى ندرب كاع الجهد اللي عندي. ما كنتش في الاول كنقدر نحركها، ولكن دابا ولات كتزعزع شوية. الشيباني كيبقى حاضيني من البعيد، وشي مرات حتى عثمان، ولكن ما كيدويوش معايا. دازت 3 شهور وتبدلت، الجسد ديالي ما بقاش بحال اللي كان. هاد الوقت كامل وانا عايش مع الشيباني. واحد المرة كنتريني حتى جاو لعندي الدراري كاملين، داروا بيا. شنو بغاو هادو؟ هضرتي كانت قليله وزادت تقلالت. قلت لهم اش بغيتو؟ بغاو يضربوني وبديت كنخوي ليهم. قال لي واحد يلا ورينا شنو عندك. فهمت دابا غيكون مصيفطهم ليا الشيباني. لعبت ضدهم وقدرت نربحهم كاملين وتصدموا فيا، حتى انا تصدمت في راسي. هاد المدة كاملة وانا كنضارب غير مع الخنشه ديال الرملة اللي ما كنتش كنحركها، ولكن دابا منين ضاربت مع الدراري قدرت نغلبهم. الضربة ديالي كانت قاصحة لدرجة فدعت واحد في يديه، بدا كيغوت. مشى الشيباني كيجري لعندو زير ليه على يديه. اما الدراري كانوا كيشوفوا فيا وهما حاقدين، ولكن امتى وليت انا هكا؟ داوه الشيباني عاطيني بالظهر وقال لي ما فهمتي والو ياك، هادشي كامل وقع بسبب العافية اللي في الداخل ديالك، واخيرا فاق الوحش اللي عندك. خلاني ومشى. انا كنشوف في يدي، ضغط ليه مشيت باش نتسخر، غادي حاني راسي حتى سمعت صوت شي بنت كانت كتغوت. قالت لهم بعدو مني، واش نتوما مراض؟ شي حد يعاونني عتقوني. قال ليها واحد غوتي حتى تعياي، ما كاينش اللي غيفكك دابا، عطينا النمرة ولا غناخدو لك التليفون. وقفت عليهم، كانوا نيت صحاب خويا، كنشوف فيهم وانا معصب. قالت لي خويا عافاك عاوني. انا ما كانتش نيتي نعاونها، انا غير حيت شفت صحاب خويا وصافي. قال لي هذا انت يا سير بحالك، اليوم راه ما مسالينش ليك، واخا خوك وصانا باش فوق ما نشوفوك نسلخوك. شديت في البنت وقلت لها سيري بحالك انت. قالت لي ها صافي انا غنمشي وغنعيط للبوليس. قلت لها لا ما تعيطي لحد، غير سيري بحالك. بقات متردة وبقاو هما كيضحكوا. نغص صاحبو وقال ليه شوف لك الدري بغى يبان قدامه بحال داكشي د الافلام. قبل ما يكمل هضرتو عينيه خرجوا. صاحبو الاخر يلا بغى يشوف فيا، طلعت معاه براسي، سمعت سنانو كيتقرقبوا. البنت تصدمات. خديت الوضعية ديالي وتنفست مزيان وبديت كنخلط فيهم، فيما جات الضربة كنضربو وكنغوت. كنت معصب وحاقد عليهم ديال بصح. حبست وكنشوف فيهم، لقيت وجههم تخمج بقوة الضرب اللي ضربته. تصدمت، من امتى وليت هاكا؟ ما عمرني ما دابست مع شي حد من غير الدراري ديال البارح، ولكن كيفاش غلبت هاد الدراري اللي كانوا ديما كيخلعوني؟ ما فهمت والو. بنادم خاف وهرب. لقيت غير ديك البنت شاده التليفون وكتصور فيا، شفت فيها تخلعات وهربات. ما عرفتش فين فايت شايفه. سمعت صوت طوموبيل البوليس وعلقت حتى انا من تماك. رجعت للبراكه، الشيباني شاف يدي عامرة بالدم وهو يتصدم. قال لي اشنو هذا؟ انا مرفوع. دخلني وبدا كيغسل لي يدي. عاد فكرت شنو وقع وبديت كنعاود ليه. دخل عثمان في ديك اللحظة وسمع كلشي وقال لي واش مريض؟ بغيتي تمشي للحبس؟ اشنو ديك الحالة اللي درتي اليوم؟ قال لي الشيباني واش شفتيه؟ قال لي لا غير مشيت لتماك وسمعت بنادم داوي. قال لك راه جابوا لهم l'ambulance وتصدموا ملي شافوا وجوه دوك الدراري. قلت لهم صافي سدوا الموضوع، ياك ما بقاو فيكم. قال لي حيت البوكس ماشي هكا، انت خرجتي على القواعد. قلت لهم ماشي سوقك. تعصب وجا ليا، وقفت في وجهه كنشوفوا في بعضياتنا وباغيين ندابزو. قال لنا الشيباني شوفوا البراكه على سبه، لا بغيتو تدابزو خرجوا على برا وتضاربوا. مشى في حالو. نعسنا في ديك الليلة، دازت طويلة عندي، بقيت غير كنفكر شكون هاد ياسر اللي ولا في بلاصتي واللي ما عمرو ما كان. على شوية ما كنت غنقتل دوك الدراري اللي واعرين عليا بزاف. فقت في الصباح، قال لي الشيباني وقيلا جا الوقت باش تلعب ضدي. دخل عثمان معصب وقال ليه واش نسيتي بلي انا قبل خاصو يلعب معايا بعدا، انا خاصو حتى يربحني. قال لي نسيت، ما ديش عليا راني شربت وبديت غير كنخربق. شاف فيا وقال لي ياك ما خايف؟ قلت ليه لا. خرجنا على برا، نزلنا لجهة البحر. الدراري جابوا لنا الليغو، داك الشيباني رسم واحد الدائرة وقالنا هادي هي الحلبة، ممنوع شي حد يخرج من هنايا ولا غيتعتبر خاسر. الدراري ريحو كيتفرجوا. شكون قال شي نهار غتجيني الشجاعة باش نوقف قدام عثمان؟ باقي عاقل النهار الاول اللي جيت لهنايا وسلخني، من مورا ما حقرتو وعزلتو يلعب ضدي حيت قصير. عطانا الشيباني الاشارة وباقي عثمان ما تقاد حتى بديت كنهجم عليه ضربه مورا الاخر ولحتو برا الدائرة. تصدم والدراري حتى هما تصدموا. الشيباني هز يديه لجهتي زعما انا اللي ربحت. عثمان وقف ضايخ وقال ليه كيفاش؟ اشنو وقع؟ باقي ما دازت حتى دقيقة. انا شوفاتي باردين كنشوف بعيد وما مسوقش شنو كيقولوا. قال لي شوف كيفاش مطور وجهو عليا. حيد les gants تم جاي قاصدني باغي يضربني. شدو الشيباني وقال لي عثمان صافي راه سال اللعب. قال لي واش شفتي كيفاش دار ليا؟ قال ليه صافي راك خسرتي وخاصك تقبل هذا الشيء. عثمان ما تقبلش داك الشيء، بقى كيقول انا عثمان رجال واعرين وما قدروش عليا. قداوي حتى صرفقو الشيباني وقال ليه صافي عثمان سير غسل وجهك، اللعب ساله. مشى كيجري معصب وتبعوه صحابو. قال لي ما تصورتش تغلب عثمان داغي هكا. صراحة حتى انا تصدمت، كنت كنقول غيعذبك شوية، لكن انت صافي ما بقى حد غيوقف في وجهك. قلت ليه واش ما غتلعبش ضدي؟ قال لي معلوم، ولكن دابا الدراري مشاو، ما كاينش اللي غيحكم بيناتنا، وعاد دابا كتبان معصب بزاف، نخاف لا نلعب معاك وتصدق قاتلني. قلت ليه واخا انا غنمشي للسوق باش نتقدى داكشي اللي ما قدرتش نجيب البارح. قال لي صافي، ولكن رد البال راسك، راه البوليس يقدروا يكونوا كيقلبوا عليك. حيت les gants فمي رميتهم ليه ومشيت. وصلت للسوق، وقفت عند نفس خونا اللي كنت كنجي نتقدم لعندو شحال هادي، وكان كيبقى يسب فيا. بديت كنعبر وقال لي ما تبقاش تقيس مطيشه، راه كاملة خسرتيها. قلت ليه عبر ليا انت. قال لي واش انا مسالي ليك باش تاني تقول لي بغيتي جوج مطيشات؟ باقي ما كملهاش حتى ضربتو بداك البانيو للوجه. جاو لعندي الخضاره كيجروا فيا عليه، صدقت ما خديتش نص الخضرة والتقديه اللي خاصاني. ما خاص الشيباني يبقى يصيفطني انا، اولا غنصدق مخليهم بالجوع. غادي وكنحس بشي حد تابعني، شي حد لابس الكحل. ضربت الدورة وبقيت كنتسناه حتى وصل لعندي، كان داير القب. شديته من راسو، بدا كيغوت عافاك طلق مني. حيدت ليه القب وكانت واحد البنت عرفتها، هادي نفس البنت البارح. بقات شاده في قلبها وكتنهج، وانا كنتفكر فين شايفه. قالت لي حرام عليك كنت غنموت بالخلعه. قلت لها شكون انت وشنو بغيتي عندي، لاش تابعاني؟ قالت لي بغيت غير نشكرك على البارح حيت عتقتيني من دوك الشماكريه، واخا زدتي فيه شوية وكنتي غتقتلهم. قلت لها ماشي على قبلك ضربتو. تبلوكات وقالت لي باينة ما عندكش مع الصواب، تبدلتي بزاف على المرة الاولى اللي شفتك فيها. اش كتقول هاد خيتي، فين شايفاني؟ تميت غادي. قالت لي بلاتي. قلت لها صافي شكرتيني وقلت لك هادشي ما عندوش علاقة بيك. قالت لي ولكن بغيت ندوي معاك في شي حاجة، انا بغيتك تخدم معايا. قلت لها لا ما بغيتش نخدم. تميت غادي وهي كتجري مورايا وقالت لي وغير بلاتي ندويو، خليني غير نشرح ليك. بغات تشد فيا، خويت بها وهي تتعكل. شديتها في اخر لحظة، كانت غتجي على وجهها. بقيت شادها وجات عيني في عينيها. هي كتخيلني فارس الاحلام وانا كنتفكر فين شايفه. قلت لها ما تبقايش تابعاني اولا غنضربك. خليتها ومشيت. رجعت للبراكه، عطيت للشيباني داكشي. عثمان كان مريح والدراري دايرين به، باقين كيواسيوه على ال plan اللي وقع بيناتنا. شافني داغي دفعهم وتم جاي لعندي كيشوف فيا وكيتحداني. قال لي بالنسبة ليا انا ما لعبتش ضدك ديال بصح، يعني باقي ما ربحتينيش، خاصنا حلبة ديال بصح وحكم ديال بصح. قلت ليه عثمان انا ما عنديش مشكل معاك، انت عاونتيني شحال من مرة. قال لي ولكن انا عندي مشكل، ما عمرك ما غتولي المنافس ديال الشيباني، هو عنده منافس واحد وهو انا. الشيباني خرج كيعيط ليا، مشيت بدلت حوايجي باش نمشيو لحي المصارعة، كانوا هكا كيسميوه. شدينا الطوبيس وصلنا. داك الراجل شاف عثمان وقال لي يلا عثمان ديما كتجي في الوقيته المناسبة. قال لي الشيباني لا، اليوم عثمان عنده راحة، جبت دري جديد غيلعب. شاف فيا وقال لي واخا اجي لبس الليغو. وقف قال لهم سيادنا اليوم كاين boxeur جديد من ولاد الشيباني غيلعب ضد عزيز، شكون يراهن على هاد الولد؟ بقى بنادم كيشوف فيا، شي وحدين كيثيقوا في الشيباني بزاف وراهنوا عليا، ولكن بزاف اللي حقروني وراهنوا على الخصم ديالي. اول مرة غنلعب combat ديال بصح. القاعدة الاولى اللي كنت داير في بالي ما نهاجم حتى يهجم عليا الخصم. سنيتو حتى تم جاي لعندي قاصدني، هزيت يديا بجوج ودافعت بيهم. من بعد نزلت عليه لتحت عطيتو للكرش، بنادم كيصفق، ضربه محسوبة ليا، خونا مرضاش. وهذه هي القاعدة الثانية عندي، نخلي الخصم ديالي يتعصب باش يفقد التركيز ديالو ويبدا يهجم بشكل عشوائي. سالت الجولة الاولى للصالح ديالي، ارتاحينا شوية وبدينا الجولة الثانية. التخطيط ديالي نجح وربحت داك عزيز بلا ما تجي فيا حتى شي ضربه. بنادم اللي تفرج فينا شي فرحان وشي معصب حيت ما راهنوش عليا. الشيباني عنقني وقال لي تبارك الله عليك صدمتينا كاملين. امتى تعلمتي هادشي كله؟ قلت ليه عثمان هو اللي علمني. عثمان معصب ومدور وجهه للجهة الاخرى. جا داك الراجل وقال ليه هاد الولد واعر، ديما كتجيب لينا غير الدراري اللي ناضيين. قال ليه ما تنساش راني بطل سابق. عطاه الفلوس وقال ليه ها حقك، ما تنساش تبقى تجيبو ديما. قال ليه واخا كون هاني، ما عمرني ما تخيلت بلي ال boxe غيولي هواية عندي. اللي شافني كيف ما كنت غيقول اخر حاجة يقدر يديرها هي يلعب ال boxe. الشيباني قال لعثمان سير عيط للدراري. مشاو هو كاعي. قال لي في خبارك عثمان كيغير منك؟ قلت ليه علاش؟ في نظري حتى هو قوي. قال لي ولكن انت مختلف. قلت ليه عجبني الحال بزاف ملي لعبت اليوم. قال لي عقلتي منين كنتي كترغبني باش ما نخليش شي دري من الدراري يدابز معاك؟ قلت ليه ولكن دابا هادشي تبدل، ما فهمت والو. جاب كرسي وجا مقابل معايا وقال لي كاع داكشي اللي داز عليك خلاك تحقد وتربي الكره لداخل ديالك، وهادشي بقى كل نهار كيزيد يكبر حتى خرجتيه في ال boxe. قلت ليه هاد الرياضة بدلات لي حياتي، ماشي غير قوة الجسد ديالي، ولكن عاونتني باش نتبدل من داك ياسر البكاي واللي ديما واكل العصا، الواحد اللي تايق في راسو وما كيخافش. دابا الا جا خويا وتواجه معايا ما غاديش نخاف منه، وما غاديش نطلب منك تعاوني، غنواجهو وغنوكلو العصا اللي عطاني. بقى كيضحك وقال لي هادي غير البديه، باقي غنعلمك شي حوايج اخرين ما عمرني ما علمتهم لشي حد حتى لعثمان. قلت ليه وعلاش؟ قال لي حيت انت مختلف، عثمان كيشبه ليك وليا، ولكن انت كتفكرني في راسي بزاف، انا غنعاونك باش توصل، ولكن بغيتك تثق فيا. قلت ليه واخا. تعشينا في ديك الليلة. الغد ليه بدا معايا الشيباني كيتريني بيا، صدق واعر ديال بصح، عييت بزاف وما قدرتش نربحو. بقى كيضحك وقال لي غير اسمح ليا، وقيلا ما كنتيش معول عليا نكون قاصح بحال هكا. قلت ليه لا بالعكس، كون ربحت كنت غنهز ساكي وغنمشي من هنايا. دورت راسي لقيت عثمان واقف بعيد وكيشوف فينا ومعصب. بغيت نعيط ليه حتى مشى. قال لي الشيباني غير خليه في راحته. دازو تقريبا 4 ايام على نفس الحال حتى النهار الخامس. كنت مشيت تسخرت ورجعت وبان لي باب البراكه محلول. دخلت لقيت الشيباني مريح مع شي وحده، كانت نفس البنت ديال ديك المرة. تصدمت وقلت ليها انتي شنو كديري هنا؟ وقفات وقالت لي جيت على قبلك، اسمح لي ما عرفتكش براسي، انا دينا. دات لي يديها، سلمت عليها وقلت لها وشنو بغيتي، علاش جيتي على قبلي؟ الشيباني قال لي ياسر هضر بادب مع البنت، الا عرفتي شنو جايبه ليك غادي تفرح. ريحت وقلت ليها شنو كاين؟ قالت لي واقيلا ما عقلتيش عليا، ولكن انا وياك دوزنا نفس ال concours ديال المعهد، عقلتي باش عطيتيني ورقتك نقلت منها؟ قلت ليها عقلت عليك، انت هي ديك البنت اللي وصلاتني، عاد تفكرتك، شبعانه فلوس ولكن باين دماغك خاوي، ما قدرتي حتى تحفظي وتوجدي ال concours، نجحتي على ظهري انا. قالت لي لا ما نجحتش، وحتى انت ما نجحتيش، الاجوبة ديالك خرجوا علينا بجوج بينا. صدمت ودورت وجهي. قالت لي ما علينا، ما جيتش على قبل هادشي، ديك المرة صورتك منين دافعتي عليا. قلت لها انا ما دافعتش عليك، دوك الدراري كان بيني وبينهم حساب وفديت فيهم دقتي. قالت لي من الحركات ديالك عرفتك boxeur مبتدئ. بغيت نوض نضربها ويشدني الشيباني. قال لي اسمع شنو غتقول لك. قالت لي شوف، من هنا ل5 شهور غتكون واحد المراهنة كبيرة في الكازينو ديال راجل ماما. هاد الكازينو فيه مراهنات رياضية واهم وحده ديال ال boxe. بلاتي نوريك التصاور. جبدات التصاور من تليفونها، كان كبير بزاف، فيه واحد الحلبة كبيرة، داكشي اللي مجهز بحال اللي كنشوفو في التلفازه. قلت ليها واعر. قالت لي شوف هاد الكازينو في الاصل ديال عائلتنا وراجل ماما خداه ليها ولا داير فيه ما بغى، بغيت نتكلف بيك وانا نراهن بيك، يعني انت غتلعب ال boxe تماك وانا عليا كاع المصاريف، انت والمدرب ديالك. اشنو قلتي؟ من هنا ل5 شهور غنمشيو للبرازيل. تصدمت وقلت ليها البرازيل؟ قالت لي تما كاين الكازينو، ما تخمم في والو، الوراق واي حاجة على حسابي، انت ركز غير على التدريب ديالك. بقيت كنفكر وكنشوف الشيباني اللي باين متحمس. قلت لها وكيفاش عرفتيني عايش هنا؟ قالت لي ما تصورش شحال تعذبت باش لقيتك، مشيت قلبت على سميتك في ال concours ديال المعهد والعنوان ديالك، مشيت للكاريان ولقيت كلشي رايب وقالوا لي بلي كيعرفوا خوك، وصلوني حتى لعندو وتعامل معايا زوين وكان ظريف معايا، ولكن ملي سولتو عليك تعصب وقال لي ما عارفش. بقيت كنقلب حتى لقيتك في السوق وتبعتك. وعرفت فين كتسكن. انا في ديك اللحظة وقفت وقلت ليها كيفاش مشيتي لعندو؟ قالت لي غير سمح ليا، ما كنتش عارفه بلي بيناتكم المشاكل. قلت لها سيري في حالك. الشيباني وقف وقال لي ولدي نعل الشيطان، دير عقلك، البنت ما كانت عندها حتى شي نيه خايبة. قالت ليه صافي معليش انا غنمشي. خرجات وقال لي واش انت مريض، ضيعتي فرصة بحال هادي. ريح حدايا وقال لي خاصك تصفي حسابك مع اخوك عاد غتفكر في حياتك. الشيباني كيفهمني داغي بحال كيقرا الافكار ديالي. بقيت غير ساكت. بصح داكشي اللي وقع بيني وبين توفيق خاصو يتوضع ليه حد، بغيت نرجع ليه كاع ديك العصا اللي عطاني، كاع داك المعيور والسبان وحتى الاتهام اللي متهمني به. وقفت وخرجت. الشيباني كيعيط عليا. لقيت ديك البنت يلا ركبات في طوموبيلتها. مشيت كنجري بلا ما نفكر. ما تسولونيش كيفاش حتى وليت هكا. ياسر اللي كان كيتخبى من مورا الناس دابا ولا باغي يواجه. وصلت لل secteur فين كيكون خويا، لقيت شي دراري كيعرفوه، شافوني تمو جايين لعندي. قال لي شكون البرهوش اللي دار ديك الحالة في صحابنا، وريه لينا. لحقوا عليا دينا والشيباني وبدا كيعيط ليا. قال لي ياسر خلينا نرجعوا. قلت ليه لا، اليوم غيسالي كلشي. درت لعندهم وقلت لهم فين توفيق، ياك هو كيقلب عليا، ياك كيقول لكم جيبوه ليا فين ما كان. انا جيت دابا حتى لعندكم برجلي، بغيت توفيق. شوية هو يتم جاي، تبدل بزاف، زاد نضج ولحمو كله ولا وشامات، الشوفه ديالو كتخلع. حتى انا كنت كنشوف فيه. وصل لعندي قال لي شميت ريحه شي فار كيدور في secteur هنايا. قلت ليه توفيق انا جيت لعندك، بغيت نصفيو حسابنا راجل لراجل. بقى كيضحك وقال لي بحال انت امتى وليتي راجل. شاف ديك البنت وقال ليها دينا، مفاجاة كبيرة هادي، كون عرفتك جاية كون فرشت لك الزنقة بالورد. قالت ليه ما كنتش عارفه بلي بينك وبين ياسر مشاكل. قال ليها ما تشغليش بالك، دخلي لطوموبيلتك وسيري، حيت دابا غيبدا الدم كيطرش وهادشي غيكون صعيب عليك. قالت ليه من نيتك باغي تدابز مع خوك؟ تعصب الشيباني وقال ليها يلا نجلسو في الطوموبيل. مشاو دخلوا وبقاو حاضيني منها. الشيباني ما بقاش قادر يدوي ولا يقول شي حاجة، حيت عارفني خديت القرار ديالي. قال لهم بعدو وما تدخلوش، هذا حساب بيني وبين خويا. بعدو وقفت وجهي لوجهو، قلت ليه ماشي انا السبب في موت الوالدة. بقى كيضحك ومن بعد جمع ضحكته وبغى يضربني. شديت ليه يديه بيدي وزويته للكرش. تقصح ولكن ما بغاش يبين، بقى غير كيضحك. انا العافية شاعله فيا. قال لي انا غنوريك. حيد التيشيرت ديالو باغي يوريني زعما ال muscle باش نتخلع، ولكن ما تحرك فيا والو. كنتسنى غير يهجم عليا. شدني بيديه بجوج، بقينا مدافعين مع بعضياتنا. باغي يطيحني الارض، هو ثقيل عليا ولكن هادشي ما غيمنعنيش بانني نطيحو. طاح الارض وداغي ناض، عروقو خارجين، باغي يضربني. خويت ليه وركلتو للفم حتى سنانو ولاو حمرين بالدم. تعصب وفقد التحكم في راسو. منين كيوصل الخصم لهاد الحالة كنعرف راسي صافي ربحت. بقى كيتلاح عليا بحال شي حمق وكيغوت وانا كنخوي ليه، ومع كل مرة كنخوي ليه كنعطيه غير الوجه حتى عيا وطاح الارض. بقيت كندخل ليه في وجهو حتى ضاخ. بغاو الدراري يعاونوه وقال لهم حتى شي واحد ما يتدخل. داوي وهو مهلوك، قرب يغيب. قال لي ما عمرني ما كنت كنتخايلك شي نهار غتولي تغلبني، من مورا ما كنتي كتخاف من الظل ديالي، كيفاش قادر تشوف ليا في عينيا بهاد الشجاعة؟ ولكن عرفتي شنو يا ياسير، بغيني ولا كرهني، انت السبب في موت الوالدة، انت اللي خليتيها بوحدها. كون بقيتي معاها ما كانوش غيطيحوا داك الحيط وغيجي فوق منا وما كانتش غتموت. قلت ليه اسكت. قال لي بسببك هي مدفونة دابا في القبر. قلت ليه راه قلت ليك اسكت. قال لي وليتي عايش بحال شي فار ما عندوش دارو وكيتلاح غير في الزنقة. تعصبت وبديت كنضرب فيه بكاع الجهد اللي عندي وانا كنقول ليه اسكت اسكت، كنضرب وكنغوت حتى غيب. الشيباني خرج داغي وجرني. بغاو الدراري يضربوني، قال لهم صافي انا غنديه من هنايا. دخلني للطوموبيل داغي وكسيرات دينا وتحركنا. انا في فمي كلمة وحده، ماشي انا السباب، ماشي انا. وصلنا لحدا البحر. قالت لي يا ياسير فكر في هادشي اللي قلت لك عافاك، انا باغي نعاونك. قال لي الشيباني واخا بنتي يكون خير، غادي ندوي معاه، انت غير ارتاحي. نزلت ومشات هي. رجعنا للبراكه. الدراري وعثمان شافوني راجع والدم في حوايجي ويدي، تخلعوا. قال لي شنو واقع ليه؟ قال لهم صافي غير خليو عليكم ياسير يرتاح. دخلت غسلت يدي وبدلت حوايجي. مشاعر مخلطه ما بين الفرحة والغضب. فرحان حيت رجعت حقي من خويا وقدرت نربح اكثر من واحد. كاع دوك الناس اللي كنت كنخاف منهم طيحتو. ومعصب حيت قال لي ديك الهضرة، ولكن صافي من اليوم غنسى كلشي وغنبدا صفحة جديدة، صفحة فيها حياتي انا، فيها غير ياسير بوحدو. غنكمل في داكشي اللي كيعجبني. فقت الغد ليه بكري، الشيباني ما فهم والو وقال لي ياسير، قلت ليه عندي غير 5 شهور باش نمشي لتماك، واخا وليت واعر ولكن هادشي ما كافيش، خاصني نزيد نتدرب حيت تماك غيكونوا رجال اللي صعب مني. ضحك والدموع في عينيه وقال لي واخا. من داك النهار بديت كنتدرب ديال بصح، ماشي باش ننتقم من توفيق ولا باش ندافع على راسي. هاد المرة كنتدرب باش نحقق الحلم ديالي ونولي لاعب مشهور ديال البوكس. بغيت نحقق انتصارات ونتحدى راسي، نثبت للعالم بلي ممكن الواحد يكون ضعيف ويتدرب ويولي قوي، حتى شي حاجة ما فاتها الوقت. داكشي اللي كان، بديت كنتدرب والشيباني كيديني نلعب combat مع رجال اللي صعاب ديال بصح. ماشي ديما كنت كنربح، مرة كنفوز ومرة كيهزوني للسبيطار حيت كنكون واكلها. حتى دينا ولات كتجي باش تفرج فيا، كديني كل شوية للطبيب وكيخرج ليا فيتامينات وريجيم باش نتبعو باش نقاد الفورما ديالي. كل شوية غادية بيا لعند واحد، هذا اختصاصي في التغذية، هذا coach ديال كمال الاجسام، هذا طبيب نفسي، وعاد الحوايج اللي كتشري ليا داكشي اخر ما كاين. شيباني فرحان وكيقول لي بنتي واش نقدر نهز هادي؟ كتقول لي خذ عمي تستاهل. عثمان من مورانا معصب، قلت ليه عثمان خذ حتى انت شي حاجة الا بغيتي. قال ليها لا ما بغيت والو، انا غنتسناكم على برا. مشى خرج وقال لي الشيباني غير خليه. كملنا التقضيه ومشينا باش نخلصو، حطات فلوس صحيحه. قلت ليها هادشي بزاف، قالت لي ما بزاف والو، انا بغيتك تركز غير على ال combat اللي غيكونوا عندك. بقيت كنشوف فيها، صراحة هاد البنت زوينة وظريفه بزاف، حتى هي بقات كتشوف فيا. الشيباني بدا كيكحب. داز ديك 5 شهور وجا الوقت باش نمشيو. الشيباني كيوصي في عثمان وقال ليه البراكه في امانتك. عنقو وانا واقف بعيد، قال لي ياسير حظ موفق. قلت ليه شكرا بزاف. دينا كتقول لي يلا سربي الطيارة غتمشي علينا. طلعنا. بصراحة ما عمرني ما تخيلت غنحط رجلي في الطيارة، كنت فرحان بزاف وتمنيت كون كانت الوالدة عايشه وشافتني. وصلنا من مورا سوايع طوال ديال الطريق، استقبلنا واحد الراجل اللي هو المسؤول في العائلة، كيشوف فينا غير بنص عين. قالت لينا يلا. ركبنا في واحد الطوموبيل، كان هو اللي سايق وكل شوية كيهز عينيه فيا. مشينا لواحد الفيلا صغيرة ولكن واعرة، رحبوا بينا امت دينا وراجل امها، وبقى كيشوف فيا. قالت لي هذا هو ياسير الولد اللي غنشارك به. بقى كيطلع وكيهبط فيا وقال لي مرحبا بك. عطاونا بيت كبير انا والشيباني. قال لي صراحة الفيلا غير الزواق، البراكه ديالي احسن منا. قلت ليه شفتي كيفاش كيشوفوا فيا؟ قال لي لاحظت، بغاو ياكلوك بعينيهم، يمكن خلعتيهم. قلت ليه في نظرك واش نقدر نربح؟ غيكونوا رجال اللي هنا واعرين ومدربين كثر مني، انا باقي ما كملتش حتى عام. قال لي ما تنساش باللي انت وحش والمدرب ديالك بطل، وعاد ماشي مهم المدة اللي تدربتي بها، اهم حاجة هي الاستراتيجية والتركيز. قلت ليه شكرا بزاف حيت جيتي معايا، غنمشي نشوف دينا. نازل حتى كنسمع الوالدة ديالها كدوي معاها، قالت لها راني شفتك كيفاش كتشوفي فيه، شنو بيناتكم؟ واش متاكدة باللي ما كاين والو؟ قالت لها شنو كتقول يا ماما، هذاك غير garde corps وصافي. شافتني لقاتني سمعت كلشي. مشيت دخلت البيت وزدحت الباب. الشيباني قال لي مالك؟ ما جاوبتوش، تكيت نيشان. نعسنا ارتاحينا. وصل الليل وعيطات ليا الخدامة باش نهبطو نتعشاو. نزلنا وكانت واحد الطبلة طويلة، ريحات ديك المراة وراجلها وحداهم دينا، وانا حداها والشيباني على اليمين ديالي. قال لي داك خونا ياسير نقدم لك ال garde ديالي اللي غنشارك به مامادو. تم جاي واحد خونا طول في عرض، الشوفه ديالو كتخلع، كان لوين افريقي. وقفت باش نسلم عليه، مديت ليه يدي، شد فيا وزير عليا زعما باغي يخلعني. انا ما بقاش كيأثر فيا هادشي. ريحنا وهو مقابل معايا، تعشينا وغادي باش نعسو. تبعاتني دينا وقالت لي ياسير قبيلة انا دويت هكاك مع ماما حيت قلت لها لا عادي انا عارف راسي غير garde corps. دخلنا للبيت. صراحة بيني وبينكم بقى فيا الحال، الشيباني كيضحك عليا. دوزت يومين جالس غير في ديك الفيلا، جاني الملل حيت ما بقيتش كنتريني. جا النهار اللي كنا كنتسناو فيه. دينا قالت لي واش واجد؟ من شافت فيا صدمتها. جاني ال costume واعر بزاف، وشعري منين هزيتو الفوق بين عندي واحد الكاريزما. قربات تسخف ليا. الشيباني كيقول ليها كيف جيتك انا؟ توترات وقالت لينا انا كنتسناكم لتحت باش نمشيو. مشات. قال لي في خبارك انت كتعجب هاد البنت؟ قلت ليه لا انا سمعت كلشي. مشينا نزلنا، صايقه وداويه معايا. قالت لي ياسر ما تخافش، ثق في راسك وحاول تكالما. وصلنا. كيفاش نوصف لكم ديك البلاصة؟ كانت كبيرة بزاف، وكان واحد القسم خاص بال boxe. طلعنا في l'ascenseur، وصلنا وبقينا غاديين مع واحد ال couloir كله مفرش بواحد الزربيه حمراء. وصلنا للقاعه، كاينه بلاصة الجمهور والبلاصه اللي كيجلسوا فيها الناس المراهنة بحال دينا، وعاد الحلبة اللي كتبان واعرة بزاف. كنت كنشوف بحالها غير في التلفازه. الشيباني قال لي صورني هنايا، راه ما غيتيقوش بيا الا قلت لهم جيت لهنا. بلا ما نحس بديت كنضحك. دينا جبدات تليفونها وضربات لينا سيلفي. قلت لها واش عادي عندك تصوري مع ال garde corps؟ صدمتها، بغات تدوي حتى دورت وجهي. عمرات القاعة. جا واحد السيد لابس complet واعر ومعاه مرا، كانوا هما المقدمين، وبداو كيدويو وكيقولوا سميات المشاركين. سمعتهم قالوا سميتي وسميت دينا، وداروا القرعات، كل واحد جا ضد واحد. كنا تقريبا 5. مامادو ما شاركش حيت غيلعب في ال finale نيشان، يعني اللي غيربح غيلعب معاه ال finale. جيت مع واحد الدري كيبان تقريبا قدي في السن، غنلعبو حنا الاولين. مشيت حيدت داك ال costume ولبست شورت حمر، خرجت والجمهور كيصفق. اول مرة غنلعب في وضعية بحال هادي، الاضواء، الغوات، حسيت بالضغط ديال بصح. تخشيت في الحلبة والشيباني لبسني ال gouttière في فمي، درت ال casque. الحكم وقف، سلمت على الخصم ديالي وصفر. بدات الجولة الاولى، كنتسناه يهاجمني وبدا كيقرب، رمى يديه عليا، هربت ليه، دورت يدي وضربته للجنب. حسيت بيه تقصح، استغليت الفرصة وهجمت عليه بكاع جهدي. صفر الحكم وسالات الجولة الاولى وبدات الرهانات. انا مشيت كنرتاح. الشيباني قال لي برافو عليك. هزيت راسي في دينا، كانت فرحانة بيا. كمل الوقت وبدات الجولة الثانية. في واحد اللقطة ضرب لي الضو في عيني حتى غمضتهم وما قدرتش نشوف. جاتني ضربه لوجهي حتى تلاحت ليا ديك اللعبة اللي كتحمي ليا سناني، وكلشي تصدم. دينا وقفات، عاودت خديتها ودرتها في فمي ودفلت داك الدم. ولا كيبان ليا وجه توفيق قدامي كيضحك. غوتت ومشيت كنجري، ضربته حتى طاح. جلست وبديت كنضرب ليه في وجهه حتى حبسني الحكم وصفر وعلن باللي ال combat سالات. هز يدي باللي انا اللي ربحت. نزلت وجات عندي دينا عنقاتني، قالت لي مزيان راجل ماما معصب، شوف كيفاش كيشوف فينا. خنزرت فيها ومشيت ريحت كنرتاح. لعبات ال combat الاخرى وربح واحد خونا. داك الراجل مو دينا جا لعندي وقال لي مبروك عليك، كتبان واعر ديال بصح، شحال وانت في هذا المجال؟ قال لي الشيباني قل من عام. تعجب وقال لي واو، واخا ناقصك الخبرة قدرتي تربح، ولكن ما تفرحش بزاف. مامادو 10 سنين ديال التدريب وما خلاه معاه من اللعب، هو محترف. انا علمتك من دابا باش توجد راسك، هادشي الا وصلتي لل finale. قالت ليه دينا في نظري ما خاصكش تحقر ياسر، بصح هو ماشي بزاف باش بدا، ولكن عنده دافع باش يلعب. حتى وسط الحلبة كتحس بواحد عنده حلم وهدف باش يتقاتل على قبله، ماشي غير واحد عادي. وعاد هو باقي مخبي بزاف الحركات اللي تعلمهم، وطلبت منه ما يديرهم حتى ال finale. خلانا ومشى. رجعنا للدار. الليل كامل وانا بايت كنسمع الغوات د الجمهور والتصفار د الحاكم. اليومين اللي موراها دازو على نفس الحال. لعبت مزيان ووصلت لل finale. ال finale كنت فيه انا ومامادو وراجل اخر، غنلعب ضد مامادو اللي خسر فينا غيلعب مع داك خونا، وفي الاخر غيبقاو جوج. بنادم ولا كيشجعني وكيراهن عليا، وحتى انا تحمست، ما بقيتش معتبر هادي خدمة ولا هدف كبير باغي باش نحققه. لبست حوايجي وخرجت. بنادم كيعيط بسميتي، دينا دايرة رجل على رجل وكتفرج فيا. دخل مامادو، نحيد حوايجو تصدمت، فورمتو واعرة بزاف، شي حاجة اللي كتدهشر بنادم. لا ياسير، هادشي غير زواق، ال muscle ماشي هو كلشي، خاصك تركز. سلم عليا وبدات ال combat. كيفاش غنشرح ليكم؟ بحال شي حد حالف عليك، ما خلاش ليا حتى الوقت باش نفكر ولا نخطط. تلاح عليا كيعطيني غير الراس، حكمني وشد ليا راسي وبدا كيضرب. انا كنضرب ليه في كرشو ولكن والو، السيد بحال ما كيحش. لدرجة ضغط وكنت غنغيب. طلق مني وطحت في الارض. الحكم جا حدايا كيحسب 1 2 3. لا ما يمكنش نخسر. وقف الداغي باقي دايخ، بقى كيضحك وتم جاي ليا. خويت بيه وتضرب مع الحبل ديال الحلابه، تبومبا ورجع لعندي. خويت لي عاوتاني وقفت كنهج، هز يدي الفوق باغي ندافع بيها، ولكن ولد العبد كيستهدف ليا الراس، كيضربني نيشان راسي باش ندوخ. عطاني ضربه للحنك حتى حسيت بالفك ديالي تزعزع. دينا تخلعات عليا وقفات. الحكم نهى الجولة الاولى للصالح ديالو. جلست كنستراح، الشيباني كيخوي عليا الماء. قلت ليه ما نقدرش عييت. قال لي ما يمكنش تستسلم، هو ماشي واعر عليك، غير حيت فايت تفرج فيك وعرف الطريقة باش كتلعب ورسم خطه باش يهاجمك بها. دابا حنا عرفناه كيف داير. قلت ليه مستحيل نغلبو، رجالي لعبت معاهم في مستوى وهاد خونا في مستوى اخر. دينا جات لعندي وشدات فيا، قالت لي ياسير الا بغيتي نحبسو انا غنحترم رايك، ما غنبززش عليك. جريت يدي وقلت لها لا غنكمل. صفر الحكم ورجعنا. تم هاجم عليا، وقبل ما يوصل راسي ضربتو للكرش بيد، واليد الثانية ضربتو بها للراس. ضاخ وبقى كيحرك في راسو. سحرت عليه وبديت كنعطيه غير الكماره والجمهور كيغوت. جمع يدو وضربني، ولكن حاولت نقاوم وما ندوخش. رجعتها ليه في البلاصة. تقريبا دابا متعادلين، ولكن المشكل طاقتي كلها مشات، مبقيتش قادر نبقى حال عينيا اللي كانوا منفوخين بالضرب. شداتني الدوخه، صافي دابا غنطيح. الصوت ولا بعيد، صوت دينا وهي كتغوت، صوت الشيباني. مامادو استغل الفرصة وتم هاجم عليا. دينا كتغوت ياسير. ديك الساعة رجعت للوعي ديالي، خويت ليه وضربته من اللور حتى طاح. هادي هي الفرصة اللي عندي، يلا بغيت نضربو هز يديه باللي استسلم. صدمني، دورت راسي لقيت داك الراجل هو اللي قال ليه ينسحب، وانا ما فهمت والو. شيباني ودينا جاو كيعنقوا فيا، جا لعندي حتى هو وقال لي مع الاسف مامادو اليوم ما كانش هو هذاك حيت مريض، ما قدرش يلعب في راحته، داكشي علاش طلبت منه باش يستسلم. ولكن ما تفرحش بزاف، غيربح الخصم ديالو وغيلعب ضدك، وهاد المرة غيغلبك. تم غادي، عنده الحق، كون كمل كان غيربحني. دينا فرحانة بيا، هزوني مغيب. مشيت الفيلا نعست وهما كيداويو ليا وجهي. كانت هادي اصعب combat لعبتها في حياتي كاملة، دازت طويلة بزاف وصعيبه. حسيت بها شاده ليا يدي وكتقول لي انا متاكدة غنربحو، من نهار الاول اللي شفتك امنت بيك. عجبني الحال. دازو يومين وبريت شوية ورجعت ليا الطاقة ديالي. دخلت دينا لعندي قالت لي مامادو ربح، يعني غيلعب عاوتاني ضدك. قال لي الشيباني وحنا مستعدين ياك ياسير؟ قلت ليه اه. قالت لي شنو بان لك نخرجوا اليوم شوية ونبدلوا الجو؟ بقيت كنفكر وقال لي الشيباني اه بصح خاصكم تخرجوا شوية. شاف فيا وقال لي خرج انت وياها غترتاح باش غدا تكون واجد. قلت ليه واخا. خرجنا. البرازيل كانت زوينة وعجباتني الشوارع والناس ديالها، وغادي وحاضي كلها قمت. وقفات هي، حسيت بها ودرت لعندها. قالت لي انا ديك المرة قلت هكا قدام ماما حيت حشمت منها وحيت كنت متوترة صراحة. انت بانت لي حشمات وبدات كتلعثم في الهضرة، كملاتها غير بزز وقالت لي انت كتعجبني بزاف. بقيت ساكت وانا الداخل ديالي عاجبني الحال. قالت لي شنو، واش انا ما كنعجبكش؟ قلت لها غدا عندي combat مهمة خاصنا نفكروا فيها. تميت غادي وهي تابعاني وقالت لي مالك قاصح بحال هكا، شنو فيها الا قلتي لي حتى انا كنعجبك؟ وحنا هكاك حتى خرجوا لينا واحد الرباعه ديال الرجال وداروا بينا. دينا تخلعات وجدات فيا، واحد جبد موس وبديت انا مطايف معاهم وبعدتهم، ولكن داك اللي جبد موس بغا يضربني. دينا ما لقيت كيف ندير نوصل ليها، مديت يدي حتى تغرس ليا الموس في يدي، بقيت كنغوت بالالم وهربوا هما. تجمعوا عليا الناس وهزوني للسبيطار. حليت عيني لقيت يدي ملوين عليها فاصمه وعطياني الحرق بزاف. دخلت دينا والشيباني بدات كتبكي عليا، قالت لي الحمد لله سمح لي انا السباب، دافعتي عليا وتضربتي. قلت لها معليش المهم ما وقع لك والو. رجعنا للفيلا، امها كتعنق فيها، قالت لها بنتي انتي لاباس؟ قالت لها انا بخير، ياسير اللي تضرب. كتقولها وكتشوف في راجل امها. قال ليها على سلامتك يا بنتي. قالت ليه ال combat ديال ياسير ومامادو غتأجل حتى يبرا. قال لها واش انتي حمقى؟ الناس راه حاطين الزبابل ديال الفلوس، غيبقاو يتسناو حتى يبرا ياسير. قالت ليه ولكن راه مضروب. قال لها اذا مامادو هو اللي غيربح. قالت لي لا ماشي عدل هادشي، ياسر ديك المرة ربحو وحتى هاد المرة كان غيربح، والدليل الناس اللي مراهنين عليه اكثر ما مراهنين على مامادو ديالك. قال ليها ديك المرة هو انسحب ماشي ياسر اللي ربح. بنتي سمحي لي ولكن ما عندي ما ندير. تعصبات وطلعات للبيت كتبكي. حتى انا بقى فيا الحال ولكن ما لقيت ما ندير. راجعين في الطيارة شي ما كيهضر مع شي. الشيباني قال لينا ايوا صافي واش غتبقاو مقلقين بحال ما نعرف شنو واقع. خسرنا combat واحد 500 مليون معليش، المهم ما خسرناش واحد فيكم. انا عارف دوك الرجال راجل امك هو اللي صيفطهم باش يضربوا ياسر، وعاد ديك المرة مامادو انسحب حيت حس براسو غيخسر قدامك وما رضاش، وانا ما غاديش نخليك تحبس، غادي ندربك وغنخليك تولي حسن، كنوعدك يا ياسر. وغادي نرجعو نلعبو في البرازيل وغنغلبو داك مامادو وغادي نربحو. بقيت كنشوف فيه. دينا فرحات وقالت لي معلوم هاد المرة قدر يديرها بيا، ولكن المرة الجاية حنا اللي غنربحو. بقاو داويين بجوج بيهم وانا غير ساكت. رجعنا للمغرب، داز شهر وبرات لي يدي. كنت كنتريني كل نهار، الشيباني عاوني بزاف، لعبت combats مع بزاف ديال الدراري ودخلت لشي بطولات جهويه وربحت بزاف الميداليات. انتقلت من الهواة للمحترفين. دينا كانت ديما معايا معاوناني وواقفه حدايا، ولينا كنخرجوا بجوج، وليت كنبغيها وكتبغيني. فكرتني في علاقتي بالوالده. عثمان دخل هو والدراري لواحد الجمعيات كيعلموا الدراري الصغار ال boxe، اما توفيق خويا كمل في ديك الطريق حتى شدوه واحد المرة البوليس. انا وصلت لهاد الشي كامل وبقى في بالي داك مامادو، وبالفعل بقيت حتى رجعت للبرازيل وعاودت لعبت في دوك المراهنات، وصلت عاوتاني انا وياه لل finale، ولكن هاد المرة ربحته. وما عمرني غنسى صورته وهو مغيب في الارض، عينيه مقلوبين وانا الحكم هاز ليا يدي. ربحت وربحنا الفلوس. رجعنا للمغرب وليت كنلعب هاد المرة بطولات وطنية. سميتي ولات معروفة في المجال ديال ال boxe. كنت مرة كنربح ومرة كنخسر، ولكن بقيت مكمل، وعام على عام كتزاد الخبرة ديالي وكنحترف كتر. ال boxe ما كانش هواية وصافي، ال boxe كان هو الحاجة اللي عاوناتني باش تبدلت من ياسير البكاي لواحد قوي، الوحش اللي كيخاف منه بنادم وكيدير كلشي بحسابه. ال boxe كانت احسن حاجة درتها في حياتي. والحاجة الاخرى الزوينة هي انني خطبت دينا وقررت انني نكمل حياتي معاها. الشيباني ولا في مقام الوالد، واخا هادشي كامل اللي درتو تعرضوا عليا بزاف ديال المدربين، ما عمرني ما قدرت نسمح فيه ولا نبدلو، حيت عمرني غنسى الفضل ديالو عليا. هو اللي مد ليا يديه وعاوني النهار الاول، اما بلا بيه ما كنتش غنوصل لهنايا. الخوت هنا كتسالي قصتنا، واللي غنطلب منكم هو مزيد من الدعم. بغيتكم تخليو ليا les likes، بغيتكم تفرقعوا هاد القصة ب les likes وتخليو les commentaires وتعطيوني رايكم في القصة. ونتلاقاو في القصة الجاية. السلام عليكم.